السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديد معايا على قناتكم جان اسرار. الفيديو ديال اليوم غادي ندوي لكم فيه على واحد l'eau micellaire او لا مزيل مكياج اللي انا عاد اكتشفته مؤخرا. هو من الماركة اللي تنعشق ديال Garnier، لان انا دائما تناخذ هذا ديال Garnier. مولفه normalement تناخذ الاخر، هذاك الاصفر اللي نصو زيت نصو ماء، راكم عارفينه. هذاك هو العشق ديالي، تناخدو غزال، يعني تيمسح لي المكياج بعمق. تندير به عيني، تندير به الميك اب كامل، يعني تيزول لي حتى هذا le rouge à lèvres، تيزول كلشي بكل اريحية هذاك. ولكن مؤخرا ملي تسالى لي مشيت باش نشريه، صبت بان خرجت Garnier هذا ديال ال vitamine C. كاملين تنعرفوا بان الموضة ديال skin care مؤخرا هي ال vitamine C، يعني ولاو تيدخلوها في اي حاجه، كريمات، سيرومات، حتى هادوك الغسولات ديال الوجه، toner، اي حاجة ولينا تنصيبوا فيه vitamine C، لان ولاو تيكتشفوا بان راه فعلا فيه واحد المزايا اللي هي كثيره. ملي صبت هذا قلت علاش لا ما ناخذوش، surtout انني هاد الماركة دي تنثق فيها. كيف ما قلت لكم، هو ما تيجيش بحال الاخر اللي مولفه تناخذ، نصو زيت نصو ما. هذا كامل مخلط. فيه يمكن لك تستعمليه على الوجه وعلى العينين وعلى الشفاه. كيف ما قلت لكم، شنو تيدير؟ تي démaquiller الوجه، تي limper لك الوجه، يعني تينظف النظافه. يعني واخا ما تكونيش دايرة المكياج مثلا ولا خرجتي من الزنقة وعكستي انك تغسلي وجهك، يمكن لك انك في coton، في الطريف ديال ال coton تدير دوزي على وجهك، راه تينظف لك وتيعطيك واحد النضارة لوجهك اولا واحد الاضاءة للوجه ديالك بفضل هاد ال vitamine C اللي عاد داروه. وفعلا هاد الشيء اللي انا لاحظت، يلا استعملته، ها نتوما شوفوا راه يبان لكم، يلا تقريبا مستعملاه دابا واحد 4 ديال المرات ولا 5 maximum. نهار ياش استعملته؟ اليوم ثلاث، تقريبا 5 د المرات استعملته. تاخذي مني واحد الكمية قليله، 5 ديال المرات استعملته ولاحظت بان فعلا تيعطيك هاد الشيء اللي هما تيقولوا ان تيخليك داك الاضاءه. شتي ملي تتمسح وجهك، normalement ملي تتمسح وجهك بحال تيولي شاحب. هذا لا، ملي تتمسح وجهك تيبقى وجهك glowy، يعني بلا مازال ما دير la routine ديالك. بالنسبة للمعكيزات اللي ما تيعكزوا انهم يديروا la routine ديال وجههم، فبغيت نقول لك هذا une fois تدوزي على وجهك تيبان لك واحد ال glowy واحد في وجهك، واحد الاضاءة في وجهك اللي هي ونضاره زوينة زوينة بزاف، واحد اللمعة تتحسي به تنقى ولا لامع زوين. انا بعدا شخصيا عجبني بزاف. نيت تسالالي هنعاود نشريه، لان فعلا تيستحق انك تعاودي تشريه، غزال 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 بزاف بزاف بزاف. هاد الفيديو هذا ما هيكونش طويل، لان هادشي اللي بغيت نقول لكم عليه راني قلته. الثمن ديالو نفس الثمن ديال الاخر، نفس الثمن، يعني ما مختلفش عليه في الثمن. واخا انا في vitamine C ما زايدش في الثمن، ممكن انكم تاخذوه بكل اريحيه. بالنسبة للبشره ديالي انا مختلطه. صراحة ما عرفتش واش البشرة الحساسة ممكن ان تستعملوا، لان فيه vitamine C، تنظن انها ممكن تستعملوا. مهم جربيه وشوفي. ولكن البشرة الدهنية تستعملوا، البشرة الجافه والمختلطه تستعملوا، ما فيش المشكل. حتى لهنا هنكون وصلت نهاية الفيديو. تنتمنى انني نكون فدتكم بمنتوج جديد. من هنا حتى فيديو ما جديد، تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف بزاف. سلامه.